السلام عليكم. في الفيديو هذايا باش تشوفوا لي ستركتور كونديسيونيل اون باسكال. معناها ستركتور كونديسيونيل هي ستركتور نستعملوها وقت اللي تبدا عندنا كونديسيون، وعندنا دو شوما بوسيبل. الشوما الاولاني وقت اللي تبدا الكونديسيون هذيك فغي، والشوما الثاني وقت اللي تبدا الكونديسيون هذيك فولس. نتعدى تو لهنا شيما اكسبليكاتيف دو لا ستركتور كونديسيونيل. عندنا لهنا ستركتور نتاعنا if، من بعد باش نلقاو الكونديسيون اللي هي لهنا، وهذوما لي دو شومان اللي حكينا عليها. الاولاني كتب الكونديسيون ترو باش نعمل لانستركسيون بي، والثاني كتب الكونديسيون فولس باش نعمل لانستركسيون سي، ومن بعد نحطو الاند تاع الايف معناها سكرنا الستركتور كونديسيونيل. باهي نشوفو توا السنتاكس نتاع ستركتور كونديسيونيل. في المرحلة الأولى باش نشوفو سنتاكس دو لانستركسيون كونديسيونيل سامبل. اش معناها انستركسيون كونديسيونيل سامبل؟ معناها كيما لهنا if ونحطو ليكسبرسيون بوليان. علاش بوليان؟ على خاطر كونديسيون ديما باش ترجعنا ترو الا فولس، بوليان تسمى. نلقاو لهنا then كيف ما نلاحظو فيها انستركسيون وحدة، والإلس فيها انستركسيون وحدة. كي تبدا عندنا انستركسيون وحدة باش نعملوها تتسمى ستركتور كونديسيونيل سامبل، عكس ستركتور كونديسيونيل كومبوزي اللي نلقاو في وسط then أكثر من انستركسيون، وقتها نوليو نحطو begin و end. باهي نتعداو توا لديزيكزرسيس نشوف كيفاش نطبقو بها من الحاجات اللي ريناها. ليكزرسيس الأولاني باش نعملو بروغرام écrire un programme Pascal qui demande à l'utilisateur de taper son âge, puis il affiche majeur si l'âge supérieur ou égal à 18 ou mineur dans le cas contraire. أول حاجة نعملوها نحطو بروغرام ونحطو اسم البروغرام تاعنا، بار اكزامبل نسميوه اش. نتعداو من بعد نحطو البيبليوتيك اللي باش نخدمو بها uses green crt. من بعد نحطو لي فاريابل اللي باش نخدمو بهم. لهنا عندنا فاريابل واحد اللي هو الاج نسميوه ا، دو بوان تيب نتاعو انتيجر. نحطو من بعد البيجين باش ندخلو في الكور نتاع البروغرام. اول حاجة لازم البروغرام يطلب منا باش نتابيو لاج اللي باش نحطوه. انا نحطو رايت لين دوني طوناج، من بعد نعملو ريد لين باش هاك الفاريابل ا ياخو الكونتوني اللي باش نحطو نحنا في اللاج. طيب باش نحطو الكونديسيون تاعنا، اول حاجه نحطو if، من بعد نحطو if باش نحطو الكونديسيون اللي هي ا يكون سوبيريور و ايكال ل 18. كان الكونديسيون هذه صحاح شنو باش نعملو؟ باش نعملو راهو لازم البروغرام يكتب لنا ماجور. مادام توا خرجنا من الكونديسيون نحطو then، معناها شنو الحاجه اللي باش يعملها البروغرام باش يكتب لنا رايت لين ماجور. نتعداو توا للإلز. كيف ما لاحظتو لهنا ما حطيناش البوان فيرغول في اخر ليني على خاطر مازلنا في وسط الكونديسيون اللي هي بدات لهنا. من بعد نحطو إلز ونحطو شنو لي زانستركسيون اللي باش يعملنا من البروغرام. سوبوزون الاج موش اكبر ولا ايكال من 18 باش يكتب لنا مينور، رايت لين مينور. توا نجمو نحطو لو بوان فيرغول على خاطر خرجنا من لانستركسيون كونديسيونيل، من الستركتور كونديسيونيل. نحطو من بعد اند، نعملو كومبيلاسيون لهنا ونحطو اكزيكوتي. أول حاجة عملها لنا قالنا دوني طوناج، سوبوزون احنا كتبنا 19 باش يكتب لنا ماجور. عاود نعملو اكزيكسيون واحدة أخرى، سوبوزون توا كتبنا 5 باش يكتب لنا مينور. نتعدى توا نشوف مع بعضنا ليكزرسيس ثاني. في l'exercice 2 écrire un programme
كي calcule et affiche la racine carrée d'un nombre x. ما عندنا مشكل si x أصغر من الصفر on doit calculer la racine carrée de moins x. معناه كان x أكبر من الصفر باش نافيشيو الراسين كاري نتاع ليكس، سينو كان ليكس أصغر من الصفر باش نعمل الراسين كاري نتاع موان إكس. كي نعاود نحطو بروغرام ونسميوه كاري، نحطو البيبليوتيك يوز زوين CRT، ومن بعد نحطو لي فاريابل. الفاريابل اللي باش نخدمو بهم هو إكس نتاع العدد اللي باش نلوجولو على الراسين كاري نتاعو، ونعملو فاريابل نسميوه غاز باش نحطو فيه الريزولتا، والتيب تاعهم باش يكون ريال. ندخلو توا في الكور نتاع البروغرام. أول حاجة باش يطلب منا هو باش نحطو العدد اللي يوجولو على الراسين كاري ريتيلين دوني ان ريال ريديلين إكس. ندخلو توا في الستركتور كونديسيونيل. إف شنو الكونديسيون اللي عندنا باش يكون ليكس أكبر ويقال من صفر. زين شنو باش نعملو لهنا؟ الريز هذيك اللي هي الريزولتا باش تكون دو بوان إيقال اس كيو ار تي معناها راسين كاري دو إكس. نتعداو توا الإلز معناها سينو معناها كان الإكس الإلز معناها كان الإكس ماهيش أكبر ويقال من صفر، معناها متنجمش تكون كان أصغر من صفر. الريز باش تكون في الحالة هذه دو بوان إيقال اس كيو ار تي دو موان زيكس، ونحطو بوان فيرغول على خاطر كملت الكونديسيون تاعنا. نعملو من بعد لافيشاج نتاع الريزولتا رايتلين لو ريزولتا اي باهي. كالعادة نحطو اكل فيرغول باش نعملو سيباراسيون ما بين الميساج اللي باش يتكرر ديما اللي هو هذا وما بين الفاريابل اللي باش ياخد ريزولتا، ونعملو اك 2.5 2.2 باش نعملو لنا الافيشاج غير اون فيرغول ونحطو اند. نجيو نجربو نعملو كومبيلاسيون مادام بعدين اكزيكسيون معناها معندناش دي فوت دو سانتاكس، نعملو اكزيكسيون ونجربو. سوبوزون نحطو 25 باش يقول لنا لا ريزولتا اي 5، نعاودو نجربو فالور واحد اخر بار اكزومبل موان 9 باش يطلعلنا ريزولتا اي 3، معناها نعمل الراسين كاري نتاع موان زيكس اللي هي موان 9 تولي 9. تعداو ليكزرسيس 3. في l'exercice هذا خلينا écrire un programme qui demande à l'utilisateur la valeur de 3 variables réelles et qui affiche le maximum. معناه الدوني اللي نحنا باش ندخلوه هو 3 ريال وهو باش يعطينا الماكسيموم في لي 3 ريال هذوك. كيما هذا البروغرام نسميوه ماكس، نعملو البيبليوتيك يوز فين سي ار تي. لي فاريابل اللي عندنا باش يكونوا اكس و ايكغيك و زد، التيب نتاعهم ريال. من بعد نعملو بيجين وندخلو في الكار نتاع البروغرام. أول حاجة لازم البروغرام يطلب منا باش نكتبو 3 ريال، معناه نحطولو رايتلين دوني 3 ريال ريدلين. نجمو كيف ما قلنا نحطو لي فاريابل كلهم في الريد فرد بارونتيز، أما نعملو سيباراسيون بيناتهم فيرغول إكس إيكغيك و زد. باهي لهنا باش نشوفو كيفاش باش نوظفو ستركتور كونديسيونيل في البروبليماتيك اللي عندنا هذايا. باهي عندنا نحنا لهنا 3 ريال، باش يطلعو فيهم واحد هو الماكسيموم تاع 3 هذوك بالطبيعة سيبوزون اللي هما مامشي ايغو، وكان ايغو كيف كيف ما يقلقش. باهي سيبوزون توا ليكس هو أكبر واحد فيهم باش يكون ليكس أكبر من زد والا أكبر ويقال من الكريك وزاد أكبر ويقال من زد، معناها عندنا 3 بوسيبيليتي نبداوهم بالوحدة بالوحدة. أول كونديسيون نحطوها إف حلو بارونتيز إكس أكبر ويقال
من الإيكغيك، وفي نفس الوقت لازم يكون أكبر أو إيكال من زد. مادام في نفس الوقت معناها دو كونديسيون مع بعضهم نجمو نربطوهم بالأند. ديجا كي نريدو كولور نتاع الأند تبدل أزرق معناها داخلة في اللونجاج في الفوكابيلار نتاع اللونجاج باسكال. الكونديسيون الثانية إكس باش تكون أكبر أو إيكال من زد. من بعد نحطو ذا معناها كان الكونديسيون شنو؟ الكونديسيون هي هذي الكل إكس أكبر أو إيكال من الإكغيك والإكس أكبر أو إيكال من زد. كان الكونديسيون هذه كلها فري اش باش يكون؟ باش يكون الماكسيموم هو الإكس. نعملو then رايت ثلان لو ماكسيموم اي ب، ونعملو تو سيباراسيون باش نحطو الفاريابل اللي هو اكس. ومادام ريال نعملو افيشاج نتاع لي غيال 2.5 2.2. نتعدى تو الكونديسيون الثانية اللي هي سوبوزون لي غريك باش يكون أكبر واحد. كنعاد إف إيكغيك سوبيريور بركا مش سوبيريور إيكال. علاش؟ على خاطر ليغاليتي ما بين الإكس والإيكغيك ديجا تخيتي في الكونديسيون هذي. كاين الإيكغيك أكبر من الإكس أند الإيكغيك سوبيريور أو إيكال من زد. لأن علاش ما حطيناش ليغاليتي؟ على خاطر سينو باش يرقص كان تبدا الإكس والإيكغيك قد بعضهم واثنين أكبر من زد باش يولي يكتب لنا لو ماكسيموم مرة الأولى هو إيكغيك والماكسيموم مرة الثانية هو زد هو إكس. على خاطر باش يولي يلقى لي دو كونديسيون صحاح في نفس الوقت. نتعداها تو كاين ليكغيك أكبر من الإكس والإيكغيك أكبر وإيكال من زد then رايت لين ماكسيموم اي نعمل سيباراسيون ما بين الميساج والفاريابل هو إيكغيك. الكونديسيون الثالثة هي زد إف زد سوبيريور ستريكتومون للإكس على خاطر ليغاليتي تخيط الكونديسيون هذه and ليكغيك سوبيريور زد سوبيريور ستريكتومون للإيكغيك then رايت لين le maximum est Z 2.5 2.2 1, ونسكرو لو بروغرام. نجيو نجربو نعملو كومبيلاسيون. باهي لهنا عندنا مشكل، عندنا دو بارونتيز سكرناهم لهنا. نعملو كومبيلاسيون نتعداو اكزيكسيون دوني ترو ريال عطينا 8 و6 و4 باش يقولنا بلو ماكسيموم اي 8. نعاودوها بنفس الترتيب 4 و6 و7 باش يقولنا ماكسيموم اي 7. هذه هي معناها لي ستركتور كونديسيونيل كيفاش نجمو نستعملوها في وسط بروغرام باسكال.